أهلا بكم في هذه القراءة التحليلية الجديدة. اليوم سنغوص معا في أعماق واحدة من أكثر القضايا الجنائية إثارة للصدمة في التاريخ الحديث. استنادا للمصادر والوثائق التي بين أيدينا، سنقوم بتفكيك هذه القضية بعدسة أكاديمية بحتة، بعيدا تماما عن أي إثارة رخيصة. هدفنا الأساسي هو أن نفهم معا كيف يمكن للعوامل النفسية والمجتمعية أن تتشابك لتصنع مأساة حقيقية ومرعبة. حسناً، دعونا نقف قليلاً عند هذا السؤال العميق والمحير. المصادر تشير إلى أن القاتل المتسلسل هو عادة شخص يرتكب 3 جرائم قتل أو أكثر في أوقات مختلفة، وتكون دوافعه غالباً نفسية، مثل الرغبة في السيطرة أو مجرد العنف البحت. والتاريخ للأسف مليء بأسماء مرعبة حظيت باهتمام عالمي. تخيلوا معي جاك السفاح الذي أرعب لندن عام 1888 وكان ينزع أعضاء ضحاياه بدقة جراحية غريبة، أو تيد باندي الذي استغل وسامته وذكاءه لدرجة أنه دافع عن نفسه في أول محاكمة تبث على الهواء مباشرة. وهناك أيضا زودياك الغامض الذي تحدى الشرطة بشفراته المعقدة، وهارولد شيبمان دكتور الموت الذي استغل ثقة مرضاه العجائز ليحقنهم بجرعات قاتلة. لكن وبالعودة إلى موضوعنا اليوم، ومن خلال النظر إلى العوامل النظامية والنفسية، سنرى كيف تمكن شخص مثل جيفري دامر من الاستمرار في جرائمه المروعة ل10 سنوات كاملة دون أن يلاحظه أحد. لترتيب أفكارنا، أجندة اليوم ستكون كالتالي: أولاً، ليلة السقوط. ثانياً، طفولة مضطربة. ثالثاً، عقل القاتل. رابعاً، فشل نظامي. وأخيراً، المحاكمة والعاقبة. لنبدأ بالقسم الأول، ليلة السقوط. تناقض هنا صارح بشكل لا يصدق. نحن ننظر إلى صورة شخص يبدو عاديا جدا، أليس كذلك؟ لا يوحي بأي نوع من الخطر. ومع ذلك في تلك الليلة من شهر يوليو عام 1991، عندما تمكن أحد الضحايا واسمه تريسي إدواردز من الهرب بأعجوبة، قاد هذا المظهر العادي الشرطة إلى شقة تفوح منها روائح لا تطاق، ليتم اكتشاف بقايا بشرية تعود ل17 ضحية من الشبان. يلها من صدمة. إذا ألقينا نظرة على هذا التسلسل الزمني، سنلاحظ مدى ضخامة الكارثة. جريمته الأولى وقعت في عام 1978، وكان وقتها يبلغ من العمر 18 عاما فقط. واستمرت هذه الجرائم بشكل متقطع وكأن شيئا لم يكن، حتى لحظة اعتقاله أخيرا في عام 1991، لتنتهي حياته لاحقا خلف القضبان في عام 1994. ننتقل الآن إلى القسم الثاني، طفولة مضطربة وجذور عنيفة. النقطة الجوهرية هنا التي يجب أن نتوقف عندها هي أنه ورغم أن دامر لم يتعرض لإساءة جسدية مباشرة، إلا أن الإهمال العاطفي الشديد والبيئة المنزلية المضطربة حطمت تماما تطوره النفسي. المصادر توضح لنا أن والدته عانت من اكتئاب ما بعد الولادة، وكانت أحيانا تشهر السكين مهددة والده. تخيلوا هذا المشهد. العنف أصبح أمرا اعتياديا ومألوفا لديه منذ نعومة أظافره، وقبل أن يترك وحيدا تماما بعد طلاق والديه عام 1978. وهذا يأخذنا إلى تفصيل غريب جدا يوضح كيف يمكن لنشاط بريء جدا أن ينحرف لمسار مرعب. والده الذي كان كيميائيا حاول التقرب من ابنه من خلال تعليمه كيفية تشريح الحيوانات النافقة التي يجدونها على الطرقات لغرض استخراج هياكلها العظمية. للأسف الشديد، هذا النشاط تحول في ذهن هذا المراهق المضطرب عاطفيا إلى ارتباط مظلم وسام جدا بين الموت والسيطرة والرغبات الشاذة. ما بدأ ظاهريا كفضول علمي بريء وتشريح للحيوانات لمجرد فهم كيفية عملها من الداخل، تصاعد بشكل دراماتيكي ومرعب ليتحول إلى رغبة مريضة في ممارسة السيطرة المطلقة على البشر. وصلنا إلى القسم الثالث، التشخيص النفسي للقاتل. هنا وبالاعتماد كليا على الدراسات الأكاديمية والتقييمات النفسية الموثقة، وليس مجرد إطلاق ألقاب درامية سينمائية كالوحش، يكشف تحليل عن شبكة معقدة جدا من الأمراض العقلية التي قادته نحو هذه الأفعال المروعة. هذه التشخيصات المحددة كاضطراب الشخصية الحدية واضطراب الشخصية الفصامية تبرز بشكل واضح خوفه الشديد من أن يتركه أحد وانفصاله التام عن الواقع. المصادر تشير أيضا إلى أنه لجأ إلى الكحول في سن مبكرة جدا لتخدير ألمه العاطفي وإسكات أي صوت لضميره، مما خلق حالة متقلبة مكنته من تنفيذ أفظع خيالاته على أرض الواقع.
استمعوا معي إلى هذا الاقتباس القوي لديريك لايدر. كان عليه أن يقتل لكي يحب، لكي ينغمس في محاكاة ساخرة بشعة للحميمية. المصادر هنا تشرح سريرياً السبب وراء هذه الجرائم، وتضعها في إطار محاولة مشوهة وبشعة لتأمين رفقة لا يمكن أن تتركه أبداً، وهو ما يعكس بلا شك اضطرابه النفسي وخوفه المرضي والعميق من الوحدة. هذا الواقع المظلم، أكل لحوم البشر والاحتفاظ بأجزاء من الضحايا، كل هذا كان مدفوعاً برغبة يائسة لجعلهم جزءاً دائماً منه. يؤكد هذا كيف تحول خوفه الشديد من الرفض إلى أفعال صادمة، مثل محاولة إبقاء ضحاياه أحياء ولكن بلا أي إرادة، فقط لضمان بقائهم كشركاء دائمين وخاضعين له كلياً. ننتقل الآن إلى القسم الرابع: فشل نظامي وضحايا مهمشون. حسناً، دعونا نبتعد قليلاً عن الجانب الفردي وننظر عبر العدسة الاجتماعية الأوسع. الأبحاث تظهر بوضوح أن موجة الجرائم هذه التي استمرت لعقد كامل من الزمان لم تكن لتحدث لولا إهمال مؤسسي متجذر. الأمر لم يكن مجرد فشل فردي لشخص مريض، بل كان فشل نظام بأكمله. التناقض الصارخ الذي نراه هنا يثبت أن فرص إيقافه كانت موجودة وضاعت مرارا وتكرارا. المعلمون والجيران لاحظوا الروائح الكريهة والسلوك الغريب، ولكن كما تشير المصادر بوضوح تم تجاهل أصوات هذه المجتمعات المهمشة بشكل منهجي من قبل سلطات إنفاذ القانون. هذه الحادثة بالذات مأساوية لدرجة لا تصدق. في عام 1991 أعادت الشرطة ضحية قاصرا يبلغ من العمر 14 عاما وكان ينزف عاريا في الشارع، أعادته إلى القاتل، واعتبرت الحادثة مجرد شجار بين عشيقين بالغين. هذا الفشل يلخص تماما كيف أدى التحيز النظامي إلى تسليم ضحية للأسف عائدا إلى جلاده. الشرطة اكتفت بتفسير القاتل وغادرت ليقتل هذا الفتى بعد فترة وجيزة. نصل الآن إلى القسم الخامس والأخير: المحاكمة والنهاية خلف القضبان. ما يثير الانتباه حقا خلال المحاكمة هو هذا التأمل الشخصي المخيف لدامر نفسه. لقد قال إنه أدرك أخيرا مرضه ووجد بعض السلام. هو لم يستخدم هذا المرض كعذر قانوني للإفلات من العقاب، بل على العكس أقر بفداحة أفعاله واستحقاقه للعقاب. الرقم هنا هو 15. فرغم كل تلك الأمراض النفسية التي ذكرناها، اعتبرته المحكمة عاقلا قانونيا ومدركا تماما لأخلاقية جرائمه، وبناء على ذلك حكم عليه ب15 حكما متتاليا بالسجن مدى الحياة في ولاية ويسكونسن. نتحدث هنا عن ما يفوق 900 عام من السجن. وفي النهاية، كما عاش في العنف، انتهت حياته بوحشية في نوفمبر عام 1994 داخل السجن. قام زميل له بضربه حتى الموت ليغلق بذلك الفصل الأخير من واحدة من أحلك قضايا الجرائم الحقيقية في التاريخ الحديث بأسره. وفي الختام نترككم مع هذا السؤال العميق للتأمل: عندما تتجاهل المؤسسات أصوات المهمشين وتتغاضى عن التدهور العقلي الشديد، فمن هو المسؤول حقا عن الوحوش التي تخلق في الظلام؟ إن دراستنا لهذه المآسي من خلال المصادر لا تهدف أبدا لمجرد سرد القصص، بل هي ضرورية وحاسمة لمنع الإخفاقات النظامية من خلق مآس مشابهة في المستقبل. شكرا لمتابعتكم، ولنتذكر دائما الدروس القيمة التي تتركها لنا هذه الأحداث.